سيدتي العزيزة أينما كنت، أهلا وسهلا بك في قناة دار العيلة. أعلم كل العلم أنك سيدة حكيمة وصاحبة وعي كبير وصاحبة تدابير وسيدة واعية، والسيدة الواعية هي التي تحافظ على صحتها النفسية والجسدية. كل السيدات معروفات بأنهم مسؤولات، وراني حاسة باللي راهم كاين مسؤوليات عليك مش normal، يعني كامل المسؤوليات راهم طايحين غير عليك انتي برك. تبغي سيدتي كوزينتك تبقى نقية وما تبقايش ساكنة. اهم حاجة وش هي؟ ما تبقايش ساكنة في الكوزينة، ما تخميش بزاف واش راح تتغدي واش راح تتعشي، ريحه الثوم ما تدورش بيك، ريحه البصله ما تدورش بيك بزاف. ما عليك غير بزوج بيضات. نجيبو مقلة نحطو فيها شوية زيت ونحطو زوج بيضات، شوية فلفل كحل وشوية ملح، وما نساوش شوية طماطيش اذا حبينا كوزينتنا تبقى نقية، لانه هذه هي الوصفة الوحيدة اللي تخلي لي كوزينتي نقية.